كاين جماعة في المروك يستعدوا باه يطلقوا حمله باسم صفحات جزائريه. هذه الحملة هذه طاقي صاحبك العسكري اللي يخدم في الحداده وطاقي صاحبك العسكري في الصحراء. حابين يجيبوا les comptes تاع العسكر. انت كي يقول لك طاقي في الفيسبوك هذه، كي يقول لك طاقي صاحبك اللي يخدم في الحداده، راح تجيك في بالك ولد الدشره تاعكم ولا جارك ولا صاحبك، وتروح طاقية وتقول له ها هو فلان les hommes ولا صاحبي الرجله ولا ولا ولا. من بعد رايح يهزوهم هذوك les comptes، يجبدوا 50 ولا 100 compte ويخترقوهم silencieusement، بصمت، ويتبعوا هذوك la personnalité ويعرف مع من راهو يحكي، ويديروها اداه باش يفهموا نفسية العسكري ويدخلوا يعيشوا معاه في ال compte تاعو، وين راهو يروح، مع من راهو يحكي، من خلال شبكة كامله. راح تحس من بعد انه معلومات خاصة تاع شبابنا اللي في العسكر وفي الجيش راهي موجودة في المروك. فاذا كان لازمكم انتم تحذروا وتعاونونا في هذه. لكان لقيتوا des pages فيسبوك يبان جزائري وصفحه جزائرية ومحترمه ويقول لك طاقي صاحبك الجدارمي ولا طاقي صاحبك العسكري، surtout العسكر تاع الحداده وتاع الصحراء، هذه ماهيش خدمة تاع الجزائريين، هذه راهي خدمة منظمة وجاية من الخارج وحابة تجيب les comptes تاع العسكر بالضبط، وحابة تخترقهم، وحابة تعرف معلومات كبيرة على حياة العسكري الجزائري من داخل. حاولوا تنبهوا عليها معنا.